وبنتأهل بمستمعينا الكرام اللي انضموا لنا هلا على 97.9. ومثل ما وعدكم دغري بالضبط حول الساعة 3:30 بنكون مع خبير العقارات الأستاذ وضاح الغصين من رويال بيج تيم ريلتي ذا فيرتكس تيم. يا ميت ألف أهلا وسهلا فيك أستاذ وضاح. أهلا وسهلا فيك وأهلا وسهلا بالمستمعين. أهلين استاذ وضاح، ببداية هذا الأسبوع كنا ناطرين مناطرة البنك اوف كندا لا يعلنوا عن ارتفاع الفايدة، والعالم كانت قلقانة قديش بدها ترتفع الفايدة. أما الجوفرنر بنك اوف كندا طلع وقال مجمدين الفايدة لمدة 5 أسابيع على الأقل، وبعدين بنشوف شو بدها تصير القصة كلها بسبب الكوفيد 19 والإجراءات يلي عم ناخدها. ودغري من بعد ما طلع هالخبر لقينا وسمعنا انه العالم عم تركض ركض لحتى تشتري البيوت، وقالوا واو اسعار البيوت رح ترتفع وعدد البيوت للبيع منا بيوت اكتر واكتر لانه العالم في طلبية عليها كتير. فخبرنا شو القصة بالنسبة للفايدة. صحيح. هلا البنك اوف كندا زي ما انت تفضلت قرر انه ما يزودوا الفائده، فبعدها زي ما هي للبنك اوف كندا للبرايم ريت. الموضوع هذا كتير مهم بالنسبه للمشترين اكيد، وبالنسبة كمان برضو بيبيعوا البيوت. المشتريين عم بيستفيدوا من هالموضوع لأنه تعرف زي ما احنا كلنا عارفين الأسعار عم بتزيد يوم بعد يوم، وفي كتير ناس صارت على يعني بالحسابات تبعتها مع المورجج بروكر تبعهم صاروا على الحفة. يعني صاروا إذا ارتفع الانترست ريت شوية يمكن ما يقدروا يشتريوا التاون هاوس اللي بيفكروا فيه او الابارتمنت او السنجل هوم اللي بيفكروا فيه. فهلا الفرصة مناسبة جدا للمشتريين انهم يستغلوا هذه الفرصة بخلال هالاسابيع القليلة اللي جاية، لأن احتمال كبير يزودوا بنك اوف كندا الانترست ريت. الانترست ريت يعني صعب يضلوا بنفس المستوى اللي احنا فيه هلا، لانه اذا الانفليشن او نسبة التضخم اعلى من الانترست اكيد معناته في قيمة العملة عم تنقص. فالموضوع كتير مهم. لازم البنك بفترة يعني من هلا لاخر السنة اذا ما زود البنك اوف كندا الانترست حيصير في العملة حتضعف. يعني تعرف احنا بدولنا العربية صار هالكلام كتير، وكتير دول عربية نقصت عملتها وراحت قيمة العملة. فبنك اوف كندا بيهتم بهالموضوع بشكل ملحوظ. اذا ما رفع الانترست عشان يعدل النسبة الموجودة حيكون في فقد لقيمة العملة الكندية. هلا بالنسبة للبايعين للسيلرز أكيد هم بيستفيدوا من هذا الموضوع، لأنه الضغط اللي موجود من البايرز عشان يلحقوا نسبة الانترست اللي موجودة بيستفيدوا منها إنهم يجيبوا أحسن سعر لبيتهم بالوقت الحالي. ولسه عشان هيك إحنا بنشوف دائما multiple offers على كل بيت بنعرضه للبيع. زاد الموضوع بشكل كبير multiple offers. يعني كنا على أول جانيوري أو ديسمبر كنا نلاقي مثلا 3-4 offers، هلأ صرنا نوصل ل20 offer و30 offer. فالموضوع كتير مهم. هلأ اللي فعلا بيفكر يبيع هلأ فرصته يبيع. وأنا بعرف إنه كل حلقة بقول اللي بيفكر يبيع هلأ فرصته يبيع، لأنه إحنا بالآخر نطلع حسب الإحصائيات والنتائج الموجودة هلأ حاليا فعلا أفضل الأسعار اللي ممكن الواحد يحصلها. ما بنعرف بكرة إيش ممكن يصير إذا زاد الانترست. هلأ إحنا ما بنخوف الناس أكيد عشان بس الناس ما تفهمني غلط. يعني مش معناته انه اذا زاد الانترست الاسعار حتنزل، بس اكيد حيهدى الماركت شوية. ما بنتصور الاسعار حتنزل بتاتا من هان لاخر السنة، وبالعكس في توقعات انه من هان لاخر السنة الاجمالي الزيادة حيكون بحدود 10% مقارنة بالسنة الماضية. فاللي بيستنى لسه انه الاسعار تنزل زي ما بنقول يعني
حيضلوا يستنى، لانه هذا الكلام ما راح يصير، يعني مش السنه ولا السنه اللي جايه. خي وضاح، طبعا خبر الفايدة والانترست ريت من بنك اوف كندا كتير مهم، وكتار كانوا ناطرينه، واكيد بعالم العقارات والريل استيت اندستري اكتر ناس كانوا ناطرينه. بس في عندنا خبر اول يلي بلش الاسبوع الماضي وبعدنا مستمرين فيه هلا، هي المظاهرة الكبيرة داون تاون. فشوارع كتير تسكرت من جمعة الماضي، وبعدها الجمعة كلها مسكرة، وبيقولوا الويكند راح يكون أكبر وأكبر. خبرنا، بس يصير في تسكير من هالنوع، وبس يصير في عدم التجول بالداون تاون اريا، شو بيكون تأثيرها، وقديش بيكون في تأثير على الريل استيت اندستري؟ اوكي، بالنسبه للتراكرز، طبعا اكيد البلوكينج الرودز عامل تاثير على الريل استيت. يعني احنا في عندنا كذا ليستنج بعماير معينه، طبعا اكيد ما بنعمم، بس الشوارع اللي تحديدا مسكره عامله ضغط على الليستنجز وعلى العماير هذه بالذات، لانه بتعرف في ناس ساكنه طبيعي بالداون تاون، وهدول اللي بده يبيع عم مسبب لنا مشاكل احنا بالنسبه للعرض البيوت تبعتهم، لانه بطبيعه الحال لما نعرض البيت للبيع في ايجنتس بدهم يروحوا يشوفوا البيت هذا. فالمشكله لما يكون التراكس ويكون المظاهرات موجوده which is part of the democracy، بس المشكله انه اذا عاملين بلوك لشوارع في عماير بتتاثر، فما بنقدر نفرجي هاي البيوت او هاي الشقق اللي موجوده بالمناطق هذه. وفي كتير ايجنتس بيحاولوا يتجنبوا يفرجوا هذه المناطق بالوقت الحالي، لانه طبعا صعب جدا يتقابلوا مع زباينهم هناك، وصعب جدا يلاقوا باركينج وخلافه. هلا هذا على المدى القصير. هلا المشكله احنا دائما نطلع للأمور كيف ممكن تسبب نتائج عكسية أو إيجابية على المدى البعيد. إحنا بس اللي خايفين منه إنه يصير في ريبيتيشن للداون تاون على المدى البعيد، إنه ممكن اللي عم بصير هلا حاليا بالداون تاون ممكن يأثر على المدى البعيد على شوارع معينة وعلى مناطق أو بلوكس معينة بالداون تاون. هذه العماير ممكن تتأثر، ممكن الأسعار تبعتها تنزل أو تحافظ على سعرها لفترة طويلة، لأنه العماير هذه ممكن الناس تعتبر إنه والله هذه إحنا ممكن يصير في مظاهرات تانية بالمستقبل بنفس المنطقة، مدام هذه المنطقة دائما مفعمة بالمظاهرات لأي سبب من الأسباب أو لأي political reason أو humanitarian reason، فممكن الناس تتجنب عماير معينة أو تسكن بعماير معينة. وهذا طبعا بالآخر عرض وطلب. إذا الناس عم تتجنب عماير معينة ومناطق معينة ممكن يأثر على الانفسترز بشكل عام، اللي عندهم اوريدي ابارتمنتس وهاوسز بالمناطق هذه، ويأثر على تأجير هذه الابارتمنتس والهاوسز اللي عندهم اياها حتى يستفيدوا منها، وممكن يتأثر اكيد على بيع هذه اليونتس اللي موجودة بالمناطق هذه، حيسبب لهم ممكن مشكلة على المدى البعيد. بس ان شاء الله بتنحل قريب وما بنشوف هذه المضاعفات على المدى البعيد. وبتصور داون تاون اوتاوا يعني مرموق، وفي كتير بزنسز وجفرمنت بيلدينجز، وغير انه طبعا اوتو يونيفرسيتي وخلافه، وغير السفارات. فبتصور ممكن يستعيد سمعته الحلوة والتوريزم اللي موجودة فيه ان شاء الله. استاذ وضاح، حكيت حضرتك عن ارتفاع عدد الاشخاص يلي بدها تبيع بيوتها هلا بسبب التجميد للفايدة عنا هون بكندا. يا هل ترى هيدي كمان بتعمل ردة فعل للكوميرشال ريل استيت، او بس يصير اشياء من النوع دي بتأثر اكتر على الريزيدنشال؟ وكمان بالجزء الثاني من هذا السؤال بدي اعرف يا هل ترى كمان هاي الاشياء بتغير العدد الاجارات عنا هون بالمدينة، اللي بتأثر على الاجار كمان؟ اكيد. هلا بالنسبه للكوميرشال، الكوميرشال وورد يعني
موضوع كتير معقد وله زوايا كتير الناس تطلع عليها من عدة زوايا، بس أكيد واحد من العوامل اللي بيساعد على مباني الكوميرشال اللي هي الانترست ريت. طبيعي، مع انه طبعا اكيد الكوميرشال ريت عادة بيكون اعلى نسبيا من الريزيدنشال. بتكلمش عن البرايم، انا بتكلم عن وات ذا بانك اوفرز، يعني شو البنوك عم تعرض. الكوميرشال عادة بيكون الانترست ريت عادة اعلى من الريزيدنشال ريت، طبيعي. بس اكيد البنوك بتاخذ بعين الاعتبار البرايم ريت اللي موجود حتى يحددوا سعر الكوميرشال ريت. فاذا ارتفع البرايم ريت اكيد البنوك حترفع اسعار الكوميرشال ريت للمورجج، وهذا طبعا بيسبب انه الحسبة تبعت المستثمرين اللي بيشتريوا كوميرشال زي بلازا، زي مالتي يونت بيلدينجز، زي اندستريال وير هاوسز والكلام هذا، اكيد الحسبة تبعتهم ممكن تختلف. هلا في جوانب كتير كمان بتأثر، طبيعي الفيكنسي ريت بيأثر كتير اللي موجود، مع انه احنا عم نشوف انه في انتعاش كتير كبير بخلال السنة الماضية وأول السنة هذه للكوميرشال، خاصة الاندستريال سيكتور. الاندستريال سيكتور عم نلاحظ انه الفيكنسي ريت او الشاغر، نسبة الشاغر للسبيس اللي موجود بأوتاوا للاندستريال كتير كتير قليل. فهذا اكيد بيساعد على زيادة اسعار الاندستريال ارياز، وبيساعد على زيادة الأسعار بالكوميرشال بشكل عام. ومنلاحظ إنه في كتير بزانس أكيد سكرت من خلال الكوفيد، لكن في كتير بزانس ارتفعت وانتعشت خلال الفترة هذه كمان. كل واحد حسب الكامبين تبعه، كل واحد حسب طبيعة البزنس تبعته، وكل واحد حسب طريقة التسويق تبعته. فمنلاقي إنه في بزانس فعلا غيروا المنهج تبعهم وغيروا طريقة الأسلوب تبعهم للبزنسز، وزادت النسبة المبيعات بشكل كتير كبير. بنلاحظ انه في مطاعم، انا عارف انه في كتير ناس بتقول المطاعم حرام وكذا، وهذا صحيح طبعا، اكيد احنا دائما بنفكر فيهم لانه بتأثر بكل مرة ينعمل لوك داون، لكن بنلاحظ انه في مطاعم بلشت تفتح فرع ثاني وثالث ورابع خلال فترة الكوفيد، لأنه انتعش البزنس تبعهم بشكل ملحوظ، لأنه طريقة الماركتينج تبعتهم واستخدامهم للدليفري والبيك اب بزنس عن طريق الابليكيشنز اللي موجودة حاليا بالتلفونات، زاد البزنس تبعهم بشكل ملحوظ وزاد الطلب عليهم بشكل ملحوظ، فاضطروا يفتحوا لفروع ثانية وثالثة. فهذا شيء كتير مشجع، واحنا ان شاء الله يعني البزنسز عم تنتعش بشكل ملحوظ. تصديقا على كلامك، استفتاء عمل من اسبوع ونص، لقوا عندنا هون بأروى 21 مطعم عم بيفتحوا بسنة 2022 بهالسنة هيدي، فبراو. عم نحكي مع وضاح الغصاين من رويال بيج تيم ريلتي ذا فيرتكس تيم. رح ناخد فاصل صغير خي وضاح، وبس نرجع رح نحكي عن موضوع صرنا زمان مش حكيين عنه بكتير كتير مهم، وخاصة هلا بارتفاع بيع البيوت عندنا هون بالمدينة. رح نسمع منك بعد الستاتستكس عن المناطق بأروى والمناطق يلي داير من دار أطو. خليكم معنا، بنرجع بعد دقايق مع وضاح الغصاين من رويال بيج تيم ريلتي. ورجعنا لمتابعة برنامجنا معكم على تشين 97.9 مع خبير العقارات وضاح الغصاين من رويال بيج تيم ريلتي ذا فيرتكس تيم. واو، بدنا نشوف هلا مين مشهور أكتر من الثاني بالنسبة للمناطق تبعنا والعقارات. أنا بحب هيدي منافسة حلوة، يعني مع روح رياضية حلوة ومنافسة، مثل ما باي ذا واي قبل ما نكمل هدنا نهني الفريق المصري يلي ربح المباراة الآسيوية اليوم، فتهانينا لكل محبين فريق أكيد. مصر لكرة القدم. هاي النوع المنافسة اللي بنحبها. خبرنا
مين عن المناطق بأروى ودير من دار أطوى عن شو فيها؟ اكيد احنا بنثني على كلامك اكيد، وبنهني الفريق المصري، يعني انجاز كثير حلو ومنبارك لهم اكيد، والمصاروة طول عمرهم اخواننا احنا. بالنسبه للمناطق والنسب اللي صايره هلا موجوده باوتاوا، خلينا نتكلم من الاستاتستكس او زياده النسبه بسنه كامله. هنتكلم year to date. بالنسبة لجانيوري مقارنة بجانيوري السنة الماضية. فبالنسبة لأورلينز ارتفعت 15%، وهذا شيء كتير حلو بالنسبة لسكان أورلينز، لأنه تعرف أورلينز قعدت فترة طويلة قبل 5 سنين تعاني إنه ما عم ترتفع أسعارها، فصار لها ما شاء الله أكم من سنة عم ترتفع بشكل ملحوظ، فمنهني سكان أورلينز على الزيادة الحلوة هذه اللي عم بتصير عندهم حاليا. هلا خلينا نوضح للمستمعين، عم نحكي هون عن ارتفاع الأسعار بالبيوت، مش هيك؟ صحيح. بنتكلم عن البرسنت increase for January مقارنة بجانيوري السنة الماضية. حلو. اوكي، هيدا ننتقل على المنطقة. اوكي، فاورلينز قلنا 15%، في مناطق زادت شوي اكثر 15.7%، برضه باورلينز بنتكلم بالنسبة ل بلاك بيرن هاملت 27%، زيادة كتير حلوة، لأنه البلاك بيرن هاملت منطقة دائما بتكون صعب الزيادة فيها، بس فيها انتعاش كتير ملحوظ الفترة هذه. خلينا نتكلم عن ريفر سايد ساوث ومناطق فيندي كريك زادت 31%. زيادة كتير حلوة. خلينا نخش شوية في البلد، نتكلم عن منطقة فانية زادت حوالي 27%. الافريج برايس في فانية 471. So it's very good opportunity لسه لانفسترز، بس زيادة كتير حلوة 27% بفانية. خلينا نروح هانت كلاب او الساوث كيز، نواحي كونروي وكل المناطق هذه زادت بحدود 25%. إذا خشينا جو على الكور حوالين كارلتون يونيفرسيتي وحوالين الاكسبيرمنتال فارم زادت بحدود 20%. إذا دخلنا شوية على ساندي هيل زادت 13%. فينا نروح مثلا على بارهيفن منطقة كتير مهمة للجالية العربية، زادت بحدود 23%، زيادة كتير حلوة. ستيسفيل في مناطق زادت 6.8%، زيادة حلوة، بس ما كنا بنتوقع أكثر من هيك. كناتا زادت بحدود 15%. في مناطق كارب والضواحي زادت بحدود 46%. بنلاحظ احنا انه المناطق اللي برا اوتاوا جيري زادت اكثر من جوا اوتاوا، يعني بنتكلم على الضواحي. يعني خليني اعطيك مثال، لانه هذا طبيعي، لانه الناس هلا صارت تلاقي الاسعار بعد في مثل اكثر من 46% لكارب. واو. لسه هلا بقول لك، هلا في عندك مثلا مناطق ضواحي اوتاوا، يعني لانه الناس عم بتلاقي الاسعار شويه باوتاوا عاليه، صارت في ناس منهم ما بيقدروا صاروا يشتروا باوتاوا، فصاروا يروحوا للضواحي، فصار عندنا ضغط كتير كبير بضواحي اوتاوا. فيعني خلينا نعطيك مثال، مثلا ادمستون وبروملي زادت بحدود 300%. واو. في عندك مثلا ديب ريفر زادت بحدود 36%. في عندك روغلاند زادت بحدود 100%. في عندك كوبدن بعدها نفس الزيادة بحدود 5%، مش كتير. في عندك خلينا نقول هورتن تاونشيب زادت 55%. خلينا نقول بيمبروك زادت 63%. بيتواوا زادت 22%. رينفرو زادت
43%. فيعني احنا يعني اذا بتلاحظ انه في مناطق جدا ارتفعت بشكل كتير كبير. وهذا طبعا هذا لسبب انه الافريج برايس تبع هذه المناطق جدا يعتبر معتدل مقارنة بأوتاوا، وهذا شيء طبيعي. فالناس صارت يعني في كتير ناس صارت تروح على الضواحي، وطبيعي ومن خفة العرض اللي موجود بالمناطق هذه وبأوتاوا بشكل عام، فصار في ضغط كتير كبير. احنا بنتكلم افريجينج يعني مثلا رينفرو بنتكلم الافريج برايس 395 ألف، يعني حوالي 400 ألف بعدها. so it's very good average لسه. بيمبروك بعدها 382 ألف، so it's a very good average price. راوند ليك مثلا 300 ألف الافريج برايس هون هناك. كوبدن عالية شوي 630 ألف. ديب ريفر بعدها 387 ألف افريج برايس. فاحنا بنلاحظ انه الضواحي امبراير مثلا 557 ألف الافريج برايس. فبنلاحظ انه زي ما قلت انه الضواحي الافريج تبعهم اقل بكتير من الافريج تبع اوتاوا. بالنسبه لافريج اوتاوا الريزيدنشال المش كوندومينيوم صار هلا بحدود 771 ألف، فيعني نسبه تعتبر عاليه. الكوندو صار 447 ألف الكوندومينيومز بين البيوت العماير والابارتمنتس وبين البيوت اللي فيها كوندو فيز. فهذا يعني بدل على انه على فكره الكوندومينيوم احنا حكينا صار لنا فتره عم ننصح الناس بنقول لهم يا عمي اذا مش قادر تشتري بيت فري هولد من غير كوندو فيز اشتري بيت او ابارتمنت بكوندو فيز. وكنا دائما نحكي انه الاسعار الكوندوز حتزيد بشكل ملحوظ، دائما عم نحكي هالكلام. يعني الكوندومينيوم ارتفع ان افريج بشكل عام بحدود 17.8%، بينما الفري هولد ارتفع 14%. فبنلاحظ انه الكوندو عم في ضغط عليه بشكل اكبر لانه الاسعار لسه affordable. فهذا الكلام اللي كنا دائما بنحكيه، ودائما كنا عم نحاول نقارن كمثال، طبعا لا وجه للمقارنه، بس دائما عم نحاول نقارن كمثال ب تورونتو. فكيف كانت الأسعار وكيف صارت الأسعار بالنسبة للكور تورونتو أو تورونتو وضواحيها بالنسبة للكوندو أبارتمنتس. فدائما بنشجع لسه الكوندو أبارتمنتس بأوتاوا أسعارها كتير معتدلة، وفرصة للمستثمرين إنهم يستثمروا بهذا السكتر بالذات، لأنه لسه حنشوف زيادة كتير عالية بالفترة اللي جاية. طيب في منطقة ما ذكرتها أنت، ما بعرف إذا معك الستاتس تبعها، وهي كمان قريبة لنا وسمعنا إنه كمان عم ترتفع كتير. كارلتون بليس عم بتشوف كمان ارتفاع قوي بالنسبة للعقارات. كارلتون بليس بتصور أنا آخر مرة شفتها 53%. واو. هلا في سؤال بدي أسألك يا أخي وضح، بدي أرجع شوي لورا. بلشت أنت دغري بمنطقة أورلينز وقلت أورلينز مرتفعة 15%، بعض المناطق 15.7، ودغري من بعد منها قلت بلاكبيرن هاملت بحدود بفتكر إذا بتذكر مزبوط بحدود 28% لبلاكبيرن هاملت. طيب أنا بالنسبة لي دايما بفتكر إنه بلاكبيرن هاملت وأورلينز نفس المنطقة. ليش مثلا منطقتين قراب لبعضهم بهالشكل حد بعضهم وهن معتبروا في ناس بيعتبرون نفس المنطقة، لا بنشوف مثلا بهالقرب هذا وحدة بترتفع تقريبا دوبل عن الثاني؟ شو السبب؟ لأنه الافريج برايس بأورلينز هلا 608، يعني قول 700 ألف الافريج بأورلينز، لكن الافريج برايس ببلاكبيرن هاملت بحدود 500 ألف. فأنت بتتكلم إنه في 100 ألف فرق. فالناس اللي بقول لك أنا إذا بدور على أورلينز خليني أسكن من ببلاكبيرن هاملت، يعني أرخص لي وممكن ياخد نفس المساحة ونفس تقريبا البيت والتوزيع الغرف والكلام هذا كله ب100 ألف أرخص. فليش لا؟
فبلاك بيرن هاملت دائما كانت محط انظار لناس كتير، بحكم انه قبل ما يعملوا انس رود او المفرق اللي فصل بلاك بيرن هاملت شوية عن الطريق اللي بودي لأورلينز، فضعفت البزنسز بأورلينز بشكل ملحوظ لما عملوا انس رود، انه يوديك دايركت على أورلينز من غير ما تعدي على بلاك بيرن هاملت. وهذا أثر طبعا لسنين طويلة على بلاك بيرن هاملت والأسعار والبزانس الموجودة ببلاك بيرن هاملت. بس هلأ عم نلاحظ انتعاش كتير كبير. بلاك بيرن هاملت تعتبر منطقة كتير هادية ومنطقة حلوة، لأنه surrounded by green belt by NCC land وكراون لاند، فالانتشار اللي فيها مش كتير كبير. حلو. طيب معي دقيقة ونص، الوقت عم يركض راكد. شو في جديد بالفيرتكس تيمز ورويال بيج تيم ريالتي؟ عرضنا هلا بيت تاون هاوس كوندومينيوم بمنطقة هيرون جيت اريا، اللي بحب يسأل عنه. we're asking 385,000، فالسعر كتير معقول. 3 بدروم 1.5 باثروم. وفي عنا بذكر بالنسبة لما دام تكلمنا بالاندستريال، في عنا أرض موجودة للبيع، طالبين فيها 475,000. heavy industrial land موجودة ببيربروك أو قريبة على نافن. ممكن يستعملوها للستورج أو يستعملوها لعدة استعمالات بالاندستريال. وفي عنا بكيمبفيل برضو أرض، مدام نتكلم عن الأراضي، في عنا أرض كتير حلوة، مساحتها جيدة جدا ينبنى عليها، وزوند R3 يعني ممكن نعمل فيها ترايبلكس. عارضينها ب250,000، فسعرها كتير مناسب. وفي عنا هلا كذا ابارتمنت وكذا بيت جايين على الماركت جديد. اللي بيحب يسألنا او ياخذ معلومات عن هذا الموضوع قبل ما نحطهم على الماركت ممكن يتواصل معنا. وضح لك صاين من رويال بيج تيم ريالتي. اولا شكرا كتير لك وللفريق، وتهانينا على الجوائز الجديدة اللي ربحتوها كمان. مبروك لكم كلكم سوا، ومتمنى لك ويكند رائع جدا. واعطينا رقم تليفونك الدغري الدايركت الخاص اللي بيقدروا يتصلوا فيك مستمعينا. شكرا. تلفوني 613-878-3041 613-878-3041. وموجودين طبعا احنا على جميع انواع السوشيال ميديا، وموجود عندنا بالويب سايت. ممكن اذا فتحوا الويب سايت www.thevertexteam في عندنا لايف شات هلا ضفناه جديد، ممكن يتواصلوا معنا اونلاين ويسالونا اي اسئله بدهم اياها وبنجاوبهم immediately. واللايف شات هذا موجود 24/7. اكسلنت. وضح لك صاين من رويال بيج تيم ريالتي ذا فيرتكس تيم. شكرا كتير لك. ثانك يو شكرا للمستمعين.